نظرنا إليهما بعين موضوعية فقط، نرى أن المسلمين يقتلون ويذبحون شرقا وغربا والعالم لا يتحرك. فكان المنتظر من مجلس الأمن أن يصيح ماشي صيحة واحدة ولكن صيحات ولم يتحرك، رغم أن المسلمين في بوسنيا هما من سلالة ليست عربية. فهذا يظهر على أنه القضية ليست ضد العرب ولكن ضد الإسلام، القضية ليست ضد العرب ولكن ضد الإسلام. وهذا سبب آخر لأن يجتمع العرب أو يجتمع المسلمون، وأن يجتمعوا على كلمة سواء، أنه في سبيل الإسلام وفي سبيل المسلمين وإعلاء كلمة الدين علينا أن نتصافح، علينا أن نتصافن وأن ننظر إلى المستقبل. لأن الرجل السياسي كسائق السيارة، أقولها دائما، عليه أن يرى أمامه ولكن ساعة عليه أن يرى في المرآة ليرى ماذا وراءه. ولكن إذا قضى وقته وهو ينظر في المرآة التي تريه ما وراءه اصطدم بشيء أمامه. فعلينا إذن أن نجند أنفسنا. نحن في حاجة ماسة إلى أن تجتمع الشعوب، ولكي تجتمع الشعوب على رؤساء الدول العربية أن يتناسوا، لا أقول أن ينسوا،